أتينا لمدرسة قدام القرآن لنشاهد جامع الزيتون، كيف في هذه المدرسة الاجتهاد خاصة بالبيئة العربية. واليوم أسعد يومي في هذه المدرسة، وأتينا إلى هذه المدرسة ووجدنا المدرسين ما شاء الله مجتهدين، والطلبة كذلك مجتهدين. فما شاء الله نحن سررنا بزيارتهم وبزيارة طلابهم، فهذا درس لنا كبير حتى نشاهد هذه البيئة وننسج البيئة في مدرسة قدام القرآن. أنا من والي هذه المدرسة، إن شاء الله نجدد أزاين. فهؤلاء المدرسون جددوا عزائمنا وهممنا، فاستفدنا من هذه الرحلة كثيرا جدا. فإن شاء الله مزيدا نحن نحاول ونجتهد ونزور المدارس حتى نستفيد كثيرا، لأن الإنسان هناك السفر من الإصفار، يتسع ذهنه. عندما الرجل يسافر فيتسع الذهن، فهكذا عندما نحن نزور المدارس ونشاهد البيئة تزداد هممنا وعزائمنا، ثم الاجتهاد لنا سهل. جزاكم الله خيرا.